أعطونا القصيدة يا إعداد. سلام يا كويت يا دار السلاطين، أخوان مريم بجبنة القلاوية، بحبوحة العيش من بين البلدين، من يوم بقعة فتات ونارها حية، يوم العرب تركب ظهور البعاريني، كويت تملك سفن وخطوط جوية، من منبر الأم صوت الشعر يدعيني، أم العرب أم الألفاظ العربية، واشهر من الشمس فيروس الضلاعيني، واشهر من الليل العيوب البشرية. الكويت ونعم يا عفان، الله يطول عمرك، من مثلت ربعك ودولتك وبني عمك خير تمثيل. اليوم فيه من اخوياك شيء بيقدمونه لك وانت تستاهل، وبنعلمك بالامور لجوك. هباس انزل مين، انزل مين يا هباس، يمين مره. هذه مشاعر من اخوياك والقاب من مهيب اللي تمثلك، انت اللي تمثلها وانت اكبر منها. قولوا لا اله الا الله. بيحكم اسمعنا لنستورد. انت في يومنا الوطني السعودي مجهز القصيده ومشارك معنا بالقصيد وبالحال وبالمال، وتعد نفسك الا واحد منا، وهذا هو الصحيح. خليقنا واحد، وندري لك نية بليلة كويتية تمثل بها أهل الكويت، ونقول هذه هدية منا لك، وشيئا من لا شيء، شيئا قليلا مما قدمت الكثير. واللي في خاطره كلام لأخوه عفان يقوله. أول شيء أبو سويد، تعال كذا مثل ديرته وأهله خير تمثيل، وهذا ندلدل على البيت الطيب اللي ما يقدمون للرجال. وابو سويد حاز الطيب كله، حاز الكرم كله، ولا هو يقصر معه لا فوق البث ولا تحت البث، وعساك من ذا وزود يا ابو سويد. الله يطول عمرك ويسلمك. مرحبا يا ابو سويد، تبقى الله يحييك. تحيا المطر. الله يسلمك. والله العظيم من اكبر مكاسب البرنامج خوتك ومعرفتك. الله يطول عمرك. والله ما شفنا منك الا الجناب الطيب والوجه المبتسم، ولا قلنا شيء، قلت ابشر بسعدك. الله يطول عمرك. والله العظيم اني صادق، والله اللي بيت في الكويت الحين والله اني صادق. الله يطول مرحبا عمي. بكم ويسهلا، وتستاهل كل خير. جعلني ما خلا منكم. مرحبا بك يا ابو سوي، تبقى. والله العلي العظيم انك جملت ربعك وجملت دولتك، وهذا يعبر عنك شيء، ونعم الخوه. اي والله يا ابو سويد، يشهد الله العلي العظيم اني احبك في الله يا ابو سويد. والله العلي العظيم الله يطول عمرك عاد زود. ونعم الله يا ابو سويد، الله يطول عمرك ويسلمك. وربعك وديرتك خير تمثيل، والله نعم اخوه. الله يطول عمرك ويسلمك. وليشرف والله مكتوب برنامج. الله يطول عمرك ويسلمك ولعلك زود. يا بعد حي ابو سويد يا حبيبي. ونعم الصاحب ونعم الرفيق ولا قصور الباقين، جعل ربي يحفظك لنا. الله يطول عمرك ويسلمك ويجعلني ما خلا منك ابو سويد. سم هذه تعبر، والله العلي العظيم انها تعبر عن عفان. العفان قول وفعل، قول وفعل. احنا كسبناك اخ وصديق ورجال قبلها كلها، انت مثلت نفسك وربعك ودولتك خير تمثيل. الله يطول لو عمرك. بنتكلم من هنا الى السنه الجايه ما فيناك حقك ابو سويد. الله يطول عمرك ويسلمك. قالوا كل شيء، بس انا بستاذن اخوياي وبحب راسك. لا والله العظيم، والله لا والله، والله والله لا والله لا، يعني ما خلمك يجعل عمرك طويل. والله يجعلني عند قوتكم. الشباب كلهم قال الكلام اللي بخطرنا كلنا، وانا اقول الكلام ذا حتى اللي مكتوب في الاوراق ما يكفيك حقك ابو سويد. انت كسبنا اخ قبل كل شيء، معنا في الصغيره في الكبيره، وجعنا ما نخلى منك يا ابو سويد. ولا منك تعلم امك وابوك في الجنه. يا مرحبا يا ابو سويد، تبقى وتحيا. يا مرحبا ومسهلا. المايك كان طافي. انا والله الاوراق ما تكفي، فالكلمه هذه لحالها تكفي اني اشلها. وصدق انا اخوك يا عفان ابو سويد. الله يطول عمرك ولا عليك زود. الورقه تتحدث يا ابو سويد. الله يطول عمرك ويسلمك. الورقه تتحدث. صلوا على النبي. سمع خليك تستوي. تعال عادل خلاص عليك الامر. انت تغني معنا دايم وتهدينا دايم لنا ولدولتنا، وتحبنا وتحب دولتنا، وحنا نحبك ونحب دولتك ونحب الخليج كله، لكن فيه شيء من نغنيه ونبيك معنا. ايوه احسنتم.
شطر عندنا وعندكم. اي نعم، لا الشطر واحد. يلا شطر واحد وكرم. اي واحد هنا وواحد هنا. هذه كويت الرغ، هذه كويت الثقافة والرغد، هذه كويت الثقافة والرخاء والرغد، هذه كويت الثقافة والرخاء والرغد، اللي حذفنا عمايمنا علشانها، اللي حذفنا عمايمنا علشانها، اللي حذفنا عمايمنا علشانها، هذه كويت الثقافة والرغد، هذه كويت الثقافة والرخاء والرغد. يلا روح. الله يبين وجيهكم ويطول عماركم. انا العادي متحمل انطركم ايش بتسوون. انا وصلت لاخر رمق. الله يبيض وجيهكم. غمرتوني بطيبكم. اول شيء والله وبالله وتالله اني ما اعلمكم بتسوون كذا، ولا ودي اني محضر كلام ومحضر قصيد استقبلكم فيه، لاني اصغركم سن وقدر وفعل. والله انتم اكبر مني عمر واكبر مني فعل واكبر مني سن. اول شيء البيت اللي انتم غنيتوه يوم تقول السعوديه والكويت، اول شيء هذا عظم ما في مفصل. هذا اللي ربونا عليه ملوكنا وشيوخنا وابواننا وثقافتنا. العادات والتقاليد والامور والكرم من حكامنا ومن شيوخنا اللي نقتدي بهم ونشوف وش يسوون ونسوي مثلهم. الله يبيض وجيهم ويطول عمارهم ويبيض وجيهكم ويبيض وجيه الشبان اللي ربوكم. تراكم قلتوا كلام كلكم والله العظيم انه مثل عظام الرقبه اللي يطول به. انا تراني هرجكم للحين راسي في السحاب فوق. مثل يوم اسبكم ومفتخر بكم ومتشرف بكم. انتم اخوان،
أنتم محازم، أنتم ذراع يمنى، والله أني أقولها صادق، أنتم المحزم اللي طرح، إحنا نسمع بسالفة المحزم ولا شفناه، أنتم المحازم الصادق اللي متبور، أنتم خير من مثلتوا وطنكم، جيتكم غريب وجلست صاحب وطن، أنا الآن أحمل جنسية سعودية لو أنهم معي، أنا ابن ذا الدولة، حنا ما ننسى الجميل وننسى المعروف، مثل وقفاتكم الأولى معنا، وقفات حكامكم، حنا نستمدها منكم ذا الحين، القوة نستمدها منكم، الله يبيض وجيهكم ويطول عمركم ولا يهينكم على الوقفة التاريخية، أنا ودي والله وبالله ودي إنها جاتني تلميحة بس، عشان أطلع ما في خاطري، ولا أجمع كلامي يليق بمقامكم المرتفع، مقامكم السامي، مقامكم الكبير، لا أنتوا ولا بيوتكم ولا أبوانكم وقبيلكم ولا حكامكم، اللي تستعزون بهم نستعز بهم حنا، اللي بقوله الله وقولوا مع يمين يطول عمر الملك سلمان محمد بن سلمان آمين. والله يعزهم ولا يعز عليهم والله يجعلهم مثل كذا وزود أمن ومان واستقرار واستقبال وحفاوة يجيهم الغريب يغدي من ولد وطنهم حنا ما ننسى شيوخنا ولا حكامنا لكن كلهم عظم في مفصل ويد واحدة وعصبة واحدة وكف واحد سطروا ومثلوا حنا ترى نتكلم في كلام ونقول أمور أكبر من عقولنا هذول ربي عطاهم ألهمهم القوة ولهمهم الصبر ولهمهم الحكمة والإدارة حنا اللي علينا نقول يا الله يا رب انك تطول حكام عمر حكام الكويت وحكام السعوديه وحكام آمين الخليج كله يا الله يا رب لا تباغض بيننا وجعلنا من عز في عز وجعلنا مثل كذا ودوم والله يبيض وجهكم يا اخواني والله ما ادري وش اقول والله ما ادري وش اقول لكن اللي بقوله لكم اسمعوني والله وبيت بناه الله لكم عشان قعود في ليله السعوديه لكم كلكم قعودنا كرمكم فيه على كرمكم والله العظيم اني مو اخوي سر عني سر عني والله العظيم ما يستوي شيء والله العظيم ما يستوي شيء سر عني والله العظيم ما يستوي شيء سر عني سر عني والله ما يستوي شيء يا اخوان استورد انت استورد وحن بعد لا تسمعوا لا تطلقون لا اسمعوني والله العظيم ما يكتب شيء والله ما يكتب شيء والله ما يكتب شيء سر عني انت سمعت بخطر اللي بخوانك وابو مناحي سمعت اللي بخاطره وانت عارف اللي بخطرنا كلنا اول شيء والله العظيم الكلام ذا اللي تشوفه انه سامن على الصدر انك صد والله انك اخو عادل اخو الرجال اللي تشوفهم قدامك عفوا مسويد والله انك اخونا كلنا هذه الاولى الثانيه والله العظيم من مكاسب الدنيا ومكاسب هالبرنامج من بركات هالبرنامج معرفتك واخواتك صحيح يوم تخوينا احنا وياك ورحنا احنا وياك وعرفنا عفوا مسويد وجينا احنا عفوا مسويد عرفناك زين ونعم عفوا مسويد اخو الله يطول عمرك اخو ورفيق ويمنى وسيف كم من جاء رفيقه وقال يا عفان في خاطري قال ابشر بسعادك يا عفان عندي يوم فلان قال ابشر بسعادك يا عفان قال ابشر بسعادك خاص ومنتهيه اللي تبي ابشر به شفنا منك الوقفه اللي من غير تمك لا انت ولا شيبانك ولا ربعك وقفه وعلم طيب وفزعه الفزعه العجله اللي يطرونها طبيعه فيك ما تصنعها فطره فيك اقول الله يطول بعمرك عمر شيبانك عمر من رباك ويخليك لاخوياك ويخليك لاهلك والله اني اقول اصلا عماركم ولا عليكم زود بيض الله وجيكم اكرمتوني وملكتوني بجميلكم وعطيتوني اللي في خطركم اللي والله اني ادري به قبل لا تنطقون به انا تراني اشوف عيون الرجال واعرفها والله اني ادري انكم تحترموني وتقدروني تواضعا منكم لا بخوف ولا بجمل لكن عزيتوا رفيقكم يوم جاكم وقدرتوه وحشمتوه وحشمت الدولة اللي جايين الله يطول عمرك تقولها من تواضعك حشمت الرفيق اللي جاكم من الدول البعيد وعزيتوه وعدتوه واحد منكم ومن وطنكم وهذه هذه هذه ثقافة عندكم معروفة الشعب السعودي هذه ثقافة معروفة عنده يقدر ويحترم ويحشم ويبادر اللي بقول الله يبيض وجهكم يطول عمركم واجهك ويعزكم ولا يعز عليك واجهك على الصلاة والسلام اخوانك في خطرهم حكاة وفي خطرهم اشياء كثيرة مهما قالوا ما لو فيك حقك باللي انت قدمته لهم يقول ما حد الحجة اللي بالمغفرة أنت جيت تبي الشهرة صح؟ أنت ما تبي الشهرة أنت تبي نجاح هذا الرجل كل أبوهم وأكبر دليل على قولي ذاك ليلتك اللي أنت سويتها لنا ذاك الليل هي لك تكفلت بها وهي نفعتنا كل أبونا أنا بدونكم ولا شيء والله أني بدونكم ولا شيء واللي حين نقوله دولتك أرسلتك ومثلتها خير تمثيل وأنت منا وفينا وحن منا وفيك والحين بننتقل الى المجلس الازرق فيه شيء بنسير لك اخوياك بتشوفه شلوه ثقافه والرخاوه شلوه هذه كويتها ثقافه والرخاوه هذه كويتها معليكم زود معليكم زود هذه كويتها ثقافه والرخاوه كلكم الله اني صار هذه كويتها ثقافه والرخاوه
الرغد هذه الكويت الثقافة والرخاوة الرغد هذه الكويت الثقافة والرخاوة الله يطول عمركم ويسلمكم يستحي رجل ترى والله حيوي يستحي لا اله الا الله خالد شغل لي الشاشه انت ابو مناح وكلام الجميع انا مرتفع بكلامكم وانا في انا تراني اسير على فلين من اليوم والله اني قاعد مع تشلتنا لا اله الا الله والله اني مع تشلتنا ابو سويد والله كل كلام سمعت من اخوياك والله العظيم انك تستاهله وهذا فعل يمناك وفعلا سويته والله كل كلمه قالها الرجال والله العظيم انك تستاهله ترى والله الذي لا اله الا هو والله العظيم ان الكلام اللي بخطرنا ان والشيء اللي بخطرنا ما طلعنا ربعه الله يطول عمرك لان والله العظيم وجهنا منك كل العلم الطيب الله يطول عمرك وافي مع اخوياك وما غير اخوياك ولا عليكم زود الله لا يخليني فارس اللي سمعت ترى كل والله انك تستاهله جعل عماركم اطواء جعل عماركم اطواء يا ابو خالد عطر الشاشه شغلها 14 سنه ما عمرك ما كلتها عيوني اله فيه طال عمرك من كل اخوانك يا جبل وان لم اكسب من هذا البرنامج ما هو كان مرادي وابتغائي فيكفيني كسبك كاخ ورفيق درب نواف الاكلبي نعم هذا كلام من اخوانك لك والله من اخوانك لك عفال هاجري انت لا تمثل نفسك او بني عمك فقط بل تمثل قبيله وبلد وان شاء الله خير من يمثل عقاب المري ونعم ونعم من بركات قناه الواقع معرفتك ويشهد الله على حبك ويعجز الكلام عن مدحك وانت خير من يمثل وطنه واهله وربعه خير تمثيل زايد بن ناجح وعليك زود ابو محمد الله يطول عمرك ويسلمك اللي بعده عفا الهاجري يشهد الله على كس يشهد الله حسبت اخو يشهد الله علي احبك لو بتكلم منها ليل بكره ما وفيك حقك احبك عفان خالد الروقي نعم وبجدع ونعم بذمتي محب للخير لمن حوله واصوك راس نواف منصور ما عليك زود الله يطول عمرك اجعلني ما خلا منك الأخ والصديق وجابر الخواطر وصاحب الوقفة والأقصر بالبقية إنسان رغم صغر سنه لأنه يملك الكثير وشخص يلزمه رفيقه دائما أقول لك جعل ربي يحفظك ويديمك عبد العزيز الأسلمي ما عليك زود ما عليك زود الله يطول عمرك ولا يخليني منك يكفي لو طلعت من البرنامج بقوته ونعم الصاحب الناصح والله يكثر من أمثاله ريان بلوي نعم ونعم أبو محمد في ذمة أني صادق ولا عليك زود يا حبيبي الشهم هذا صفاء يعني عطاك صفة ويفيك وانت رعيها الله على ما يسمع زود الشهم ما عليه زود ما عليه زود الله يطول عمره وعماركم أخ صغير بالعمر وكبير بالقدر ما يأخذ لك ولا يوم في أي وقفة تحتاجه منها تحتاجه وتحتاجه وضع له مكان بين النجوم وتفرد بمكانته العزيزة علي على قلبي وقلب عائلة الهباس وهو يستحقها هباس بفرج ونعم ونعم بذمتي الله يطول عمرك وأنا ما عد عمري إلا واحد منكم كلكم بذمتي إني صادق ولا عليك زود مثلت نفسك ودولتك خير تمثيل كسبناك صديق ونجم وقبل هذا الأشياء كسبت أخ ورجل نتمنى لك مزيدا من التوفيق سلطان اسمي جعل عمرك طويل يلا ونعم الرجل والصديق والأخو والله أعز من عرفت في هذا البرنامج والله لا يحرمني من خواتك حاتم الحربي حاتم الحربي الله يطول عمرك يسلمك أبو عبد الله ولا عليك زود يا أخوي يشاركنا حلوة قبل المرة عفان الهاجري أخو قبل أن يكون متسابق في حان السبيعي على زود الله يطول عمرك يا أبو ماضي وشلون مفخر بابن عمي وما ريبه فعوله تجمل القاصين والداني أبو سويد مجملنا نفتخر به وما ريبه وخير من مثلنا جعل عمره طويل سيف الهادي ونعم ونعم بس ونعم. قبل يجي شيء بس بوضح العفان حاجة ترى الكلام هذا هم اللي كتبوه هم اللي كتبوه تفضل كسبت أخ وصديق في هذا البرنامج كنت ولا زلت خير سفير لبلادك وأهلك أتمنى لك التوفيق والنجاح خالد عبيد ونعم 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 الله يطول عمره ويسلمه Yeah.
اخوي لولا الاسماء ما هي مسميه. هذا اقوله انا من مكاسب اخوي لولا لا لولا الاسماء ما هي مسميه. لا يربطني بها اسم ابوه ولا يربطني بها اسم جده الثالث ولا جده جده واحد، ولكن ربطني به برنامج. ولكن هذا كله لو ما اطلع من ذا الكيان كله الا براسها الطيب انا فايز. ما عليك زود الله يطول عمرك ويسلمك. سالم شوي المكاسب البرنامج. طيب عضيد السعد كل الليالي ترى بتمر، وانا اخوك وزهمني لي عشان احوالك. معك شر ولا خير؟ معك خير ولا شر؟ ذي عاده اللي بالمواقف تهيالك، تهون المصايب كل ابوها ضغط زر على رقم جوالي ولا على رقم جوالي. ما عليك زود، ما عليك زود، ونعم بذلك. ما عليك زود، ما عليك زود، ما عليك زود. اكو بعد ولا خلاص؟ انتهت. صلوا على النبي. انتهت فعليك الوقت لا تنتهي منه. صلوا على النبي وقولوا لا اله الا الله. اول شيء الله يبيض وجيهكم على الكلام الطيب اللي غمرتوني فيه. وانا يا عفان بن سويد والله عند الكلام اللي قلته كله لو تجمعونه كله وتحطونه في شخص شخص فيكم انه ما يوفي قدركم وكانتكم عندي. انتم شلتوني على الاكتاف قبل شوي وتحافتوا بي بالحفاوه الطيبه. انا اللي حشم عندكم ولا لا؟ ردوا علي مقدار هجل والله بقول كلمه. تم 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 الواجب تم تم. زين اسمعني خلاص خلاص خلاص. زين اسمعني اسمعني بنصدم موضوع العشوه تعال من وياكم فيه. لكن اسمعوني في والدي خلوني احب راس رجال رجال فيكم، ومن قرب راسي يزعل. اسمعوني اعلمكم بالكلام، خلوني اسلم على راس رجال. واجلسوا اجلس والله العظيم انت تجلسون نجلس انت وياه. اجلس اجلس خلاص خلاص خلاص. انا عارف بالله اجلس يا مسلم. اجلس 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 خلاص. والله انت اجلس خلاص. لا والله اجلس. ها جعلني ما خرم منك. مجنون. وجعل عمارك مطوار. الله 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 يخليني منكم. من نقول عباد جعل عمرك طويل. احتفل هو جعلني ما خلا منك. جعل عماركم طوال وجعلني ما خلا منكم وجعل عماركم طوال. احتفل بسويد. جعل عماركم طوال. الله انك تستاهل. يعني بداك جعلني ما خلا منك. جعل عماركم طوال والله لا يهينكم ويطول عماركم وجعلني ما خلا منكم. دقيقة دقيقة. وانا اخوكم وانا منكم وله انتم بيض الله وجيهكم. والله لاخونا اخونا هذا جعلني ما خلا منكم. البدر عماركم طوال والله يسلمكم. والله العظيم اني ما ادري وش اقول لكم. انكم حطتوني في موقف محرج اشهد الله علي. لكن انتم ترى ما تحرجون بالخطا، تحرجون بالطيب. والله اني صادق احرجتوني من طيبكم وسويتوا معي ذا الوقفه اللي تؤرخ لي في التاريخ. والله اني ما اريبها في ذمتي اني صادق. وانت والله شفت الورقه ذي بحطها في باب واشربها جرعه مني. جعلني والله ما خلا منك يا تاج راسي. جعل امك وابوك في الجنه. هذه في ذمتي في ذمتي. هذه يمكن هذه يمكن تبرد ما في خاطري شوي. جبها جبها جبها. الله يبيض وجيهكم ويطول عماركم ويسلمكم. صورة جماعية صورة جماعية. يلا صورة صورة. تعالوا كذا تعالوا كذا. عفان قدام احنا ورا. يلا عفان واقف ورا. عفان تعالي بهنا. تعال تعال ايوب. ثلاث ادوار ثلاث ادوار. لا لا تغطي يا عيال. احد يغطيك بس بس. لا لا كلمة احد يجي. عفان فقع عمو ما تكلمت فين. يلا عفان انسف شماغك. خلني بنسف شماغي. والله ما البس شماغ وانتم عليكم شماغ. يا رجال ما عليه يا رجال. عد عد 1 2 3 4 زوم علينا. لا قرب بعد قرب. زوم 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 لا زوم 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 بدون ذي. زوم زوم ايه زوم بس بس. واحد اخوان عيال ثلاثه ايوه بعد. الله يرضى عليك. الخوه اللي في زمننا Oh.
حافظ عليها والنقاب قبالها الخوة اللي في زمننا ما تبر حافظ عليها والنقاب قبالها زمنا ما تبر حافظ عليها والنقاف قبالها حنا تخاونا وبادلنا الشعور جمال والحمله نشيل ثقالها لا والله الاخوان في كل الامور والناس ما نشرح على عدالها والناس ما نشرح على عدالها عشنا تكاذب لا نلف ولا ندور خذنا من علوم الرجال جالها وإذا تحامينا على مر العصور تشهد مواقفنا بعد أفعالها وإذا تعزوينا مع صوت الجهور ما فوق الأرض لا شموخ جبالها ما فوق الأرض لا شموخ جبالها علمنا على حب الظهور وجيهنا من دونكم نسعى لها اكبر قدر من وسعنا الصدور من شجرة دايم يظل ظلالها من منطلق خوات طويلنا الشبور يبقى الوفا والطيب من مدهالها لو كان ما نملك سوى كرت العبور المرجلة حنا على موالها والمرجلة حنا على موالها عليكم زور والله يطول عماركم ويسلمكم لحبايبي الله يبيض وجهكم ويطول عماركم ولا انتم ولا عليكم زود والله يرضى لي عليكم جعلني ما خانكم وجعل عماركم بطل اطلع معك انت بعال زايد امي تروح على الباب شو خلاص اطلع معك ما يطيح